جريوا سيادنا، جريوا سيادنا، العالم مقلوب والثمانية احسن ما جيب الدنيا اخبار. العالم مرون. عين السيخ صافي، عين السيخ توادعوا معاها، عين السيخ منادبه نايضه فيها. البدوية طايحة كتركل في الزنقة مسكينه، ما صابراش. البدوية كتركل في الزنقة وخديديج هرب لها، خديديج حماقت، خارجه تما خديديج مكفضه وكتقول لي ماناري انا القضية فيها العواكش، انا واش انا غنمشي للزنايلي على اخر ايامي، وانا واش انا غنمشي للحبس على اخر ايامي. منعيش من ذلكم عوينه ومن ذلكم مدينة، وتشوفوا منعيشه اللي كانت كتخرج في عينيها، راه كيبكي ويجذب ورابط زيف حياتي على راسو، كيقول لي ما الحياني واش داه. روايجي اللي تاهي خرجت ديك المرة وكتعاطى، روايجي كتندب، نتفوها، قالوا لها السبب، وفعلا هي السبب. غتعرفوا شنو واقع. راه مرونة، انا حزمت راسي وخرجت لكم اخوتي بمرضي. شي وحدين جايين يسولوا عندي في التعاليق فين غبرت يا ياسين، ياسين فين مشيتي وفين غادي نبان سيادنا ما غابر فين. انا غندرك على هاد الحملة اللي نايضه، انا غندرك اخوتي، هارب تتسالي هاد الحملة، تتسالي اخوتي هاد الشيء باش غتسالي هاد الحريره. انا متابع فحالي بحالكم، انا غا كنتفرج من بعيد، انا من بعيد مراقب الاحداث ومراقب هاد الشيء باش غادي يسالي اخوتي العزاز. قضية مرونة، ما عندي عظام الزليلي ما عندي صحة للحبس، خليت الركت الحبس يمشيو ليه، اللي بغى يمشي للحبس الله يزيدو. تحياتي للجمعيات وتحياتي للسلطات وتحياتي للمتابعين. وباقا شي بنت الحرام مقطره تكتب سميتي في التعاليق، راه كنشوف شي متابعين كينقزوا على الدم تما. ما تنساوش ياسين فلوغيو، ياسين فلوغيو اش دايرة بنت الحرام من فعايلك؟ ها قاتل كينيدي، اش دايرة انا في ملك الله؟ تبعتوني الله يعطيكم التابعة تاع القنوات مشاو ليا ومشاو الاخرين، فين ما دير شي قناة كيطيروها ليا الله يسر، متبوع ومحضي الله يسر. تابعه منكم تكتبي سميتي اختي اش بيني وبينك. وشي جعواقات يلا قطر بهم السقف، شي شارفات هارفات كيطلعوا قالك تما المنصة ويجبدوا سمياتنا والقنوات المنتقده وفلان وعلان، وسيروا الله يلقيها ليكم من عندي انا. غتابعنا الله يعطيكم التابعة. اش داروا هاد القنوات المنتقده مساكن؟ حنا عا كناكلو طريف ديال الخبز حررتو علينا. هاد اليوتيوب ما غنتخلصوش منه شهرين بعدا، وعادي ما كنبكيو ما كنش. ديو تركت البدوية وديو تركت بوكريشه. باقا تكتب سميتي يا ربي، اللي كتكتب سميتي الله يعطيها. ما بغيتش ندعي فيكم وصافي، تكون بيا شي شيك خليكم باش تعاطفوا معايا واحد النهار. رانا اذا خوتي شكايات حتى كتلقى قال لك الشكايات والله لك مكحلنا. البدوية امي نعيمه كتبكي في الخاص وكتركل وكتقول لي ما جداني رجاء نتفوها. شي روايجي عطاوها واحد النتفه والله القسم لك لا قتله ديال العصا، وكتستاهل يا ودي روايجي. ايوا كتقول المنعم ايوا تعيوجان في المقاطع ديالك الصقعه منشورة. انا نقولها ونعاودها، انا راه ماشي قناة منتقد ولا انا، شوفوا انا ماشي قناة منتقد، انا حسبوني انا كندير فكاهة، انا ماشي قناة منتقد. الله يرحم لكم والدين تبقاو تجبدوا سميتي، سيروا القنوات المنتقده. انا ديروني عا كنبيع ببوش في هذا اليوتيوب انا ما عندي لا حصري لا مصداقية. القضية نايضه، قال لك الشيك غيسالموا البدوية غيدوزوا القنوات المنتقده، وانا عارف عندي الزهر كيهرس الحجر، غيبداو بيا انا الاول. تيعاودوا دايروا لي الصينية شي نهار. الله يحفظني اخوتي، الله ينجيني. انا ما قلت ما ديرش ما تخافش. تركت البدوية وتركت، انا ما كنهضرش على البدوية، على تركتها، تركت البدوية وبوكريشه وربيعته وشي قنوات كاينه في التيك توك، هذوك السحاره صحاب الطوانق ودوك السحاره اللي كيجيبوا الذهوبات، وانا الفقيه، انا الفقيه ولد مليكة، انا ولد عيشه، انا ولد رقيه، انا ولد ميرة، انا ولد جمهاروش، كاع ولاو ولاد الجنون. هذوك تما خاصهم واحد الحملة شرسة. هذوك قسما بالله كنتمنى انهم يساليو من هاد القنوات ودوزوا ليا دوك صحاب الطايكوك، هذوك اللي كاع ولاو فقهاء وكاع ولاو يسحروا وكاع قال لك ولاو انا ندير لك وانا نفعل لك ويرجع لك الراجل في ساعتك وخا يكون مخالف. الله اكبر. انا وانا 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 وكنصبوا على الناس وداكشي بالعلاري، ماشي مدرقن زعما ولا خارجين في اللايفات في التيك توك عادي. انا كنسحر، بنادم داير واحد المعصية وكيجهر بها، انا نسحر وانا ندير لكم وانا نفعل لكم وانا شوفوا الذهوباتي من هنا، كاع ولاو ذهوبات كاع. اذا كاع ولاو شوافن ولاو سحارين على الحساب من ديك المهنة فيها الفلوس. ها اللي بال range ديالو، ها اللي بالفيلا ديالو، اش كدير؟ حق راني ولد ميرة، حق راني ولد عيشه. الجنون كيولدوا غير المثليين، ما كيولدوش الرجال. الجنون كيولدوا غير المثليين. انا ولد عيشه، انا ولد رقيه، انا ولد هادي، والسوالف اكثر من العيالات. وتا ولاو ينفخوك ويفشوا من هكا. قال لك حقا حنا ولاد الجنون، ولاد الجنون غتبقاو ديروا ما بغيتو. هادوك خاصهم تما واحد الحملة، وانا معاك الاستاذة سميرة البقالي، وتحية لك لاله سميرة البقالي. سيري الله يزيد في عمرك، وسيري الله يعطيك ما نويتي في خاطرك لاله سميرة البقالي، تي وسي يوسف الصحفي النزيه والنيابه العامة والسلطات كلكم، تحية لكم. حنا عيينا بهاد المشاكل، عيينا بهادشي ديال السوشيال ميديا، بغينا المغرب ديالنا نتنقاو ويزيد لقدام. راه الناس ديال الجالية مساكن ولاو كيتعايروا بهاد الشيء. هادشي اخوتي راه ما كيشرفناش، راه من حقهم اخوتي يتحركوا. النيابة العامة ما كتظلم حتى شي واحد اللي دار علاش، واللي باقي يجبد سميتي انا بغيت ليه العذاب. علاش كتجبدوا سميتي يا عباد الله؟ انا راه غادي يويش. ناري شوف البدوية عندها القضية صعيبة، قسما بالله العظيم عندها البدوية صعيبة القضية صافي، هي وناديه وخديجة. اما اصحاب القنوات المنتقده نقول لكم ما تخلعوش اخوتي، راه ما كاين حتى حاجة على القنوات المنتقده، لان القنوات اش كيديروا؟ كينتقدوا واحد الموضوع، ما كيسبوا ما كيعايروا ما والو. شكون اللي خاصنا اللي غيترباو؟ ما عندكم البدوية، خديجة، ناديه، هذوك كنقول لكم اللي عليهم الشكايات زعما. اما اللي غيربيهم راه المخزن عارف شنو غادي يدير. انا كنقول لكم اللي عليهم الشكايات زعما، كاين البدوية، كاين مريم، كاين رجاء، كاين منعم، بدويه ومريم ومنعم ورجاء، هادو اربعة. زيد عليهم خديجة وناديه، بكريشه، السريعة، يسرى، وكاين عاوتاني شي اطراف اخرين. يعني مجموعة ديال القنوات اللي حنا كنا بغينا فيهم اصلا يتعاقبوا. من الاخر اخوتي اللي غلط يودي، هذه دار الصابون اللي ما صب اليوم يصب الغدا، قرعه زيت معلقه في كل بيت. واخوتي علاش انا غنوض نقز؟ وعلاش انا نبقى تابع الادسنس؟ وعلاش هذيك مولات الكراج سميتها ناديه، انا غنبني الكراج، انا ورث با، انا ورث امي، هاتي ما صدقتي ما تي بشريحه ما تبقى الزيبه صحيحه. تي خديجة كتبكي اخوتي، خديجة كتركل، كتمشي للمرمى، كتمشي لعقل حاشاكم من الزبالة، كتمشي لخديجه وتبقى دير هاي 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 هاي، الحبس لا، الحبس لا، الحبس لا، عكاشة لا، عكاشة لا، انا ما قداش على الحبس، انا ما عندي مراود الحبس، انا ما عندي قصديره الحبس، انا ما قد على الحبس والبروده. يا الصقعه يا خديجة مع من غادا تشد؟ وخديجة راه غيفرقوك على ناديه، ما غتبقاش حداك ناديه تحامي عليك، يقدروا يفرقوكم. وشوفي الله الصقعه طيحي مع البدوية في شي ناري الصقعه. تخيلوا معايا خديجة وناديه، لا خديجة والبدويه، خديجة والبدويه في بلاصة وحده بجوج. وناري اش غدير لك البدوية؟ قلت لك غير بالسم. راك عارفه البدوية هاكا الصقعه تيسفير. قلت جدك خديجة، انا ملي قال لي تا خديجة راه كاينه في الموضوع قلت لها خديجة، قال لك تا خديجة. لما تزوجتي ما شتي والو، لالياتي كيتزوجوا تتقلبي على الحبس، غادا تتعايري وتسبي، والاخرى باغا تبني كراج، انا غنبني كراج، عندك ليكوبتير غتحطيها تما بداك الكراج. هادي هو تريك العشه والبراكه الحرشه. قال لك تا هما تعلموا لا حقا الكراج فين غندير الطوموبيل، عندك الميزاراتي غتستاسيونيها تما، عندك الرونج روفر، لعنة الله وعليك. والشيء اللي كيبغيها كلها كيخليها كلها. هذا هو الحبس ينادي. انا zéro عاطفة خوتي مع هذا القوم، انا ما نتعاطف مع حد، انا متعاطف مع القضاء، ومتعاطف مع راسي، ومتعاطف مع الجمعيات، ومتعاطف مع السلطات. وانا راه تحية للسلطات عباد الله، كتولي تحية للسلطات ويحيى العدل، وحنا كلنا مع تطبيق القانون. القضية نايضه مهماتي، قضية نايضه. والله الا قال لك ولد عايشه عاد يطلع لك تا هو في التيك توك، السلام عليكم البنات، البراسليات ديال الذهب شريت من هنا، جاتني هديه من هنا. هاي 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 هاي. وهادو والله الا خاصهم، هادو ما كيبانوش لي تما، دوك اللي في طايكوك راه ما باينينش، كيبانو غادي اليوتيوب دابا اللي باينين. اما هادوك خاصنا نطرقوا لهم تما في الصراحة، كيفاش كينوضوا تما. شوفوا ذهبي يا لاله، انا لاله كتلقاه راجل بلحيتو، اللحية ديالو تعمر لك مخده وشواري، تعمر لك ناموسيه اللحية ديالو، وموشطاجو ضفري فيه تعمري بيه اللعبانه تصاوبيها بيه، وكيطلع لك تا هو انا ولد ميرة، اييه خيتي ولد ميرة. فين عمرنا شفنا جنون كيولدو؟ عمركم شفتوا جنيه جنان كنشوفهم بعدا، قعدنا سبوراتكم، هذا ولد عيشه، هذا ولد ميرة، هذا ولد ميمونة، هذا ولد حمو. ونعلة الله وعليكم صبا صبا كتنصبوا علي. والناس كيتيقوا فيهم في التعاليق، عافاك اخويا مشى عليا الراجل بغيت نرجعو، عافاك اخويا شوف ليا وحسب ليا، عافاك اخويا دير ليا. الله. كيضحكوا عليهم ولد المحل فمو فيهم. اولدي شوف ليا فلان ولد فلانه، تيسير اللي كيشوف راه هو الله سبحانه وتعالى. تبقى متبعنا هذوك راه على النصب والاحتيال. ونداء القنوات كلنا نتكلموا على هاد الشوافات السحاره اللي هذوك تما كيوسخوا الصورة ديال بلادنا. هذوك شوينا كنتعايروا حنا بالسحر والشعوذه، المغاربة دايرين بسبب من؟ بسبب هذوك اللي كانوا معلقين. هو كيلعب جولات وملي كيسولو كيقول لي انت منين؟ كيقول لي انا من المغرب. واخويا قول شي دولة اخرى من غير المغرب. كيسولوه كيقول لاعب لايفات هو بدهوبات بحال هكا، كيقول لي انت منين؟ كيقول لي انا من المغرب. ما تقولش اخويا المغرب، قول شي قرينه اخرى من بلاك الله وحلها غير في جيراننا، وحل راسك غير في جيراننا بعدا، وسخ لي بالصورة ديالهم. ملي بلاكم الله باغا نديرو قولوا غير حنا من القرينة الكحله من جيراننا بعدا، وما كيوسخونا الصورة قولوا نسبوا راسكم ليهم هما. علاش كتلصقوا فينا حنا توسخوا الصورة؟ انا من المغرب، الله يعطيكم كلبي عندكم من القزيبه. قال لك من المغرب، سير والله لا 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 لا، ما كاينش، ما يدوناش هذوك اخوتي، ما كيشرفوناش هذوك، ما هما منا ما حنا منهم. حنا ما كنعرفوا نسحروا، ما كنعرفوا نديروا والو، حنا كنعرفوا على الصلاة والتقى والنقا، حنا كنعرفوا على الصلاة والزكاة والصوم، كنعرفوا غير سيدنا والسلطات وبلادنا والوطن ديالنا الله يحفظو والتقاليد الزوينة. شي حاجة خايبة ما كنعرفوهاش، راه جيراننا لصقوها فينا. تحياتي لخوتي العزاز.